Derby, c'est comme tous les derbys، كاين la pression ديال la presse، ديال ال public، ال pression عاوتاني ديال les résultats اللي بينات les deux clubs، la pression ديال le premier، le deuxième في الطابلو. غادي يكون عنده واحد le charme هاد la saison هادي، خصوصا انه ملي غادي تلعب في اكادير، بعيد على كازا. ما كنعتبروش انا واحد ديربي 100%، ولكن كنظن ان ال public لا ديال الوداد ولا ديال الرجاء غادي يردوه ديربي، يعني بواحد الشكل اللي مهم، انه ملي غادي يحل واحد 70 ولا 80 الف من جوج ديال الاندية كبار في المغرب، يعني تعتبر انه ديربي. وكنتمنى على ان هذا الديربي يدوز واحد الجو رياضي. كاين ال terrain مزيان، اللاعبين تبارك الله مزيانين، les entraîneurs les deux واحد ال calibre اللي كبير. خصنا واحد الطبق اللي ان شاء الله حنا نشوفوه ك des anciens joueurs، نشوفوه اللي نتمتعوا به ونشاهدوا واحد الكره اللي le développement les deux équipes في هاد les matchs derniers يكون في المستوى. كنتمنى من الله عز وجل ان اللي محضر واللي moralement مزيان واللي bien préparé mentalement، surtout كنهضر على ال mental، لانه الا كان عندك ال mental، يعني techniquement سميتو، يعني كيكون داكشي مغلوب عليه، ولكن au niveau ديال la pression خص des joueurs اللي يكونوا ياخذوا la pression باش الامور تمشي مزيان ان شاء الله. بحسات كاع اللي كيعرفها لا الودادي ولا الرجاوي، المأساة ديال بالخوجه الله يرحمه، انه ça fait mal au cœur ملي كنتذكرها. ديما النتيجة كتكون عند الله عز وجل. التوقع ديالي هو الفريق اللي كيدير plus d'efforts هو اللي كيدير النتيجه.